لما نقول لهم ده فلان ده فلان، حاجه كبيره. بنشكر حضرتك على الحضور، ونبدا الجلسه العلميه بموضوع الباثوجينيسيس اوف اثيروسكليروزس. هيقولوا لنا منال علي حسن ومعتز ابراهيم قاسم. Good afternoon, everyone. This is Mo3taz and Manal, and we are 5th year undergraduate students. والنهارده هنتكلم عن pathogenesis of atherosclerosis. The term atherosclerosis ده was coined سنة 1829 ومن ساعتها الساينتست بيحاولوا يعرفوا ازاي البروسيس دي بتحصل. اللي هنعمله اننا هنهايلايت الديفرنت ديسكفريز اللي حصلت السنس ده لحد النهارده واللي ساعدتنا to get better understanding pathogenesis of atherosclerosis. في new modified theory اسمها modified response to injury theory that was found عشان تربط different discoveries with different theories that used to explain the process دي. اللي هنعمله اننا هنقسم الثيوري ديت لثلاث ستيبس وهنمشي هيستوريكالي ونشوف الديسكفريز اللي حصلت وازاي الديسكفريز ديت هتفيد تو فيل ان الثلاث ستيبس بتوع الثيوري. سنة 1856 كانت كل محاولات تفسير البروسيس ديت وده كان عن طريق ساينتست اسمه فيرتشاو. اللي عمله فيرتشاو انه هو عمل اوبزرفيشن للليجن بالجروس ومايكروسكوبيك ابيرنس. فبالجروس ابيرنس فيرتشاو لاحظ ان الليجن از جريزي. ومايكروسكوب يلاحظ ان في سبستنسز موجوده في الهيومن وسب اندوثيلي وكمان لاحظ ان في انكريس في النمبر اند سايز اوف السب اندوثيلي سيلز. الاكتشاف بتاع فيرتشاو ده كان اول اكتشاف يوجه الساينتفك كوميونتي لاهميه الرول اوف ليبيد ان باثوجينيسيس اوف اثيروسكليروزس. وفعلا الموديفايد ريسبونس تو انجري ثيوري دي considered the role of lipids واعتبرته ستيب نمبر 4. لما فيرتشاو وصف الليجن قال ان في ليبيد كونتيننج سيلز بس ما حددش نوع السيلز دي ايه. بعد كده جه عالم اسمه انتشوف، العالم ده هو اللي بدا يحاول يعمل ايدنتيفيكيشن للسيلز دي. Anshov through observing the lesion suggested ان السيلز دي ممكن تكون white blood cells but he had no firm proof ساعتها. لو السجشن اللي حطه ده صح معنى كده ان الوايت بلاد سيلز اللي احنا عارفين ان مكانها اليومن بتتحرك من اليومن تو ذا سب اندوثيليوم. وده كان اول سجشن ان بيحصل cellular recruitment في البروسيس اوف atherosclerosis. Later on, cellular recruitment ده بقى approved و considered as step number 3 في الموديفايد ثيوري. اللايبويد سبستنسز اللي شافها فيرتشاو دي ما كانش معروف الاوريجن بتاعها او التايب بتاعها لحد ما حصل اكسيدنتال ديسكفري في الليبيدز اللي موجوده في البلاد ابتدت توضح لنا الصوره اكتر. كان من اهم الساينتست اللي ليهم رول في الديسكفريز دول جوفمان اللي مش بس اكتشف اللايبوبروتينز ده كمان قسمها لثلاثه ميجور كاتيجوريز LDL, VLDL and HDL. اللي ميز الديسكفري بتاع جوفمان ان هو ربط ال LDL بالبروسيس اوف اثيروسكليروزس وهو كمان اثبت ان ال LDL الوحيد من ثلاثه كلاسز اللي ليه علاقه بالاثيروجينيسيس. يبقى بكده رجع اكد مره ثانيه على الرول اوف ليبيد اللي احنا اعتبرناه ستيب نمبر 4 في الموديفايد ثيوري. لحد سنه 73 كان معظم الديسكفريز فوكسنج على الرول اوف ليبيدز بس في نفس السنه دي كان في تو ساينتست اللي هم راسم بلومزن معلش نرجع بس خطوه في الاول كده. انشوف كان عمل سجشن ان في وايت بلاد سيلز موجوده في البروسيس ديت بس وفي سنه 1958 كان في تو ساينتست بولر فلوري وهم عملوا ديسكفري ذات further supported السجشن ده. ده كان عن طريق لايت مايكروسكوبيك اكزامينيشن للليجن اللي لاحظوا فيه وجود وايت بلاد سيلز موجوده في اليومن in between الاندوثيليال سيلز and in the sub-endothelium. هم كمان ما كانوش عارفين الدايركشن اوف الموفمنت اوف السيلز ده، فالسؤال هنا يا ترى هل السيلز دي كانت invading from the lumen ولا migrating towards the lumen؟ الاكتشاف بتاعهم ده ضاف فكره جديده ما كانتش موجوده قبل كده وهي فكره الماكروفيج انفيجن او سيلولر انفيجن اللي هي later on بقت proved وconsidered as step number 2 في الموديفايد ثيوري. لحد سنه 73 كان كل الديسكفريز يعني فوكسنج على الليبيد رول في البروسيس ديت بس في السنه دي كان في تو ساينتست اللي هم راسم بلومزن كانوا مور فوكسد على الماسكولار كومبوننت اوف ذا ليجن. السبب في الاهتمام بتاعهم بالماسكولار كومبوننت ان هم كانوا بيعملوا اكزامينيشن للاوتوبسيز taken from patient ماتوا من myocardial infarction فلاحظوا ان المين بالك اوف اثيروما معمول من ماسلز. الديسكفري اللي عملوه ان هم لقوا في فاكتور بيطلع من بليتلتس وبيعمل ستيميوليشن للبروليفريشن اوف ذا سموث ماسل سيلز وسموه بليتلت درايفد جروث فاكتور. لما ربطوا الديسكفري بتاعهم ده ببريفيس نولج موجوده قبل كده وهي ان البليتلتس بيحصل لها ريكارنس او ان الاندوثيليال انجري جت من هنا فكره ان اكيد في اندوثيليال انجري بيحصل في البروسيس ومن هنا
بدأ البليتلتس تدخل للسب اندوثيليوم which release البليتلت derived growth factor. وساعتها هيحصل proliferation smooth muscle cells وتفورم البالك اوف ذا اثيروما، بس هم ما كانوش عارفين الفورم اوف انجري ده بيحصل ازاي. بعد كده الريسيرش ابتدت تحاول تعرف الانجري دي بتحصل ازاي، ولما عملوا اكزامينيشن ما لقوش اي ايفيدنس لوجود ستراكشرال انجري، ومن هنا جت فكره ان اكيد الانجري دي از فانكشنال. وبالرغم ان هم ما كانوش عارفين الفورم اوف انجري اللي بتحصل، بس الثيوري دي كانت سترونج انف انها تدايركت الريسيرش بتاع الساينتفك كوميونتي تفوكس على الماسكولار رول في البروسيس. يبقى احنا نقدر نقول ان الثيوري دي اكدت على فكره موجوده قبل كده، وهي فكره السيلولار ريكروتمنت اللي كونسيدرد از ستيب نمبر 3، وفي نفس الوقت ضافت فكره جديده وهي فكره الاندوثيليال انجري اللي هي later by proved considered as step number 1 في البروسيس. في نفس السنه وفي نفس الجامعه كمان بس في ديبارتمنت مختلف كان في ساينتست اسمه بانل وكان برضه مهتم بالماسكولار كومبوننت اوف ذا ليجن، بس اهتمامه كان موجه ناحيه الاوريجين اكتر. هو لاحظ ان السيلز دي كانت مورفولوجيكلي ديفرنس عن سموث ماسل سيلز اللي موجوده في التيونيكا ميديا. الاختلاف كان انها اصغر وكانت لاكينج الانترسيلولار جانكشنز اللي نورمالي موجوده ان بتوين السيلز. وده خلاه يحط احتمالين، يا اما السيلز ديت موديفايد فورم سموث ماسل سيلز اللي موجوده في التيونيكا ميديا، يا اما السيلز ديت هاز ا توتالي ديفرنت اوريجين. ومن هنا ابتدى يعمل ريسيرش ات الجينيتيك ليفل، لاحظ فيه ان السيلز ديت ار مونوكلونال ان اوريجين، يعني كلها derived from single cell زي في حالات النيوبلازم. هو كمان حط بروبوزل ان السموث ماسل بروليفريشن ده ممكن يبقى برايمري ايفنت في الهول بروسيس اوف اثيروجينيسيس، وده عن طريق ان هو هيسبب ناروينج في البلاد فيسل which predisposes to endothelial injury. على الرغم من ان المونوكلونال ثيوري از سيبريت ثيوري باي سيلف، الا انها اكدت على فكره موجوده قبل كده وهي فكره السيلولار ريكروتمنت اللي هي considered as step number 3. دلوقتي الساينتفك كوميونتي كانوا قدام بارادوكس، وهو ان the two most widely accepted theories اللي لسه متكلمين عنها كانوا focusing على الماسكولار component and they barely mentioned the role of lipoproteins. وفي نفس السنه ابتدى يحصل accumulation evidence showing that ان الهايبركوليسترولينيا could be a primary causative factor of atherosclerosis. ساعتها الساينتفك كوميونتي فكر وقال ان غالبا الليبيد accumulation ده بيحصل as an epiphenomenon للبروسيس. لكن سنة 1976 حصل ديسكفري رجع مرة ثانية للرول اوف ليبيد أهميته إلى الباثوجينيسيس. كان في تو نوبل لوريتس اللي هم جولدشتاين وبراون كانوا مهتمين بدراسة الفاميليال هايبركوليستروليميا بيشنتس. اللي لاحظوه في البيشنت دول إنه البيشنت دول عندهم ليفلز عالية من ال LDL في البلاد بتاعهم، ولما عملوا ريسيرش على السيلز بتاعتهم لقوا ان السيلز مش بتقدر تدخل ال LDL، لكن السمبل كوليسترول كان بي سمبلي انترنالايز. فهم فكروا ان اكيد فيها مور كومبلكس ميكانيزم بيدخل ال LDL، وفعلا اكتشفوا ان في LDL ريسبتورز وقدروا يعرفوا الستراكشر بتاعها وان هو بيبقى ديفيشنت في الفاميليال هايبركوليستروليميا بيشنتس. أهمية الاكتشاف ده إنه وضح إنه السنجل ديفكت ممكن يعلي الليفل بتاعت ال LDL ويعليها انف إنها تزود الانسيدنس بتاع الاثيروسكليروسيس. وده كان الديسكفري اللي رجع الانترست تاني للرول اوف ليبيدز في البروسيس اوف اثيروجينيسيس. على الرغم من ان اكتشاف جولدشتاين وبراون لل LDL ريسبتورز كان مهم، الا ان اكتشافهم لنوع تاني من الريسبتورز كان even more important. جولدشتاين وبراون كانوا برضه على نفس البيشنتس بتوع فاميليال هايبركوليستروليميا بيشنتس قدروا لقوا فيها ان في ليجنز ذات ار ريتش ان ليبيدز زي في الزنتومس والفوم سيلز اللي موجوده في الاثيروسكليروتيك ليجن. هم سالوا نفسهم سؤال، ازاي الليبيدز دي قدرت تدخل جوه السيل والبيشنتس دول المفروض ديفيشنت في ال LDL ريسبتورز؟ من هنا جت فكره ان اكيد في سكه ثانيه ال LDL بتدخل بيها جوه السيلز، ومع فيرذر ريسيرش اكتشفوا فعلا وجود نوع تاني من الريسبتورز مسؤول انه يدخل موديفايد فورم اوف ال LDL وسموها السكافنجر ريسبتورز. سنة 1981 كان في ساينتست اسمه هنريكسون ودوت عمل سمبل اكسبيرمنت قدر ان هو يفردر سبورت ان ال LDL بيحصل له موديفيكيشن، هو ان هو عمل انكيوبيشن لاندوثيليال سيلز من الاثيروسكليروز ليجنز مع ان فيترو سنتسايزد LDL. اللي لاحظوا ان ال LDL بيحصل تشينج في الستراكشر بتاعها او نقدر نقول موديفيكيشن، وبما انه ما قدرش يوصل لنوع الموديفيكيشن سماها اندوثيليال سيل موديفايد LDL. ليتر ريسيرش اثبت ان الموديفيكيشن اللي بيحصل ده هو الاكسيديشن وعن طريق الفري راديكلز اللي بتطلع من الاندوثيليال سيلز ان ريسبونس تو انجري. يبقى احنا نقدر نقول ان الاكتشاف ده واللي قبليه اكدوا مره ثانيه على رول اوف ليبيد اللي هو considered as step number 4. في الوقت ده كان الاريست ريكوجنايزد ليجن هو وجود الوايت بلاد سيلز ان سب اندوثيلي، بس هم ما كانوش عارفين ازاي بتحصل. سنة 1991 حصلت اكسبيرمنتس وضحت شوية إجابة السؤال ده عن طريق induction of hypercholesterolemia in rabbits. الريزلت بتاع الاكسبيرمنت ده ورانا ان في فاكتور بيحصل له اكسبريشن اسمه vascular cell adhesion molecule على السيرفيس اوف endothelial cells في الاثيروسكليروتيك susceptible sites. والمولكيول ده ما بيبقاش موجود في النورمال بيز لاين كونديشنز.
من هنا الساينتست اعتبروا انه الاكسبريشن للموليكيول ده يعتبر فانكشنال انجري، وفي نفس السنه بدات تظهر فكره ان الهايبركوليستروليميا بتزود البلاد تيربلنس، وان البلاد تيربلنس هو المسؤول عن الفانكشنال انجري. وده بقى الايرليست ريكوجنايزد ليجن الجديد، وعشان كده الموديفايد ريسبونس تو انجري ثيوري اعتبرتها ستيب نمبر 1. يبقى احنا كده وصلنا للفيرست 4 ستيبس، يتفضل لنا اللاست 3 ستيبس اللي ريسنت ريسيرشز وضحتهم. اللي هم الفايبر فاتي اثيروما فورميشن، انجيوجينيسيس اند كومبليكيشنز. بما اننا وصلنا للفول بيكتشر بتاعت السيت ستيبس، خلينا نرتب الستيبس ورا بعض ونشوف ازاي هتوضح الباثوجينيسيس. اول حاجه ان الهايبركوليستروليميك بلاد تيربلنس بيكوز الاكسبريشن اوف فاسكولار سيل ادهيجن موليكيولز، والمونوسايتس السيركيليتنج ذا بلاد بيحصل لها ادهيجن على الاندوثيليال سيلز. بعد الادهيجن تبتدي المونوسايتس تطلع انزيمز تكسر الجنكشنز اللي موجوده ما بين الاندوثيليال سيلز، ومن خلالها تقدر توصل للسب اندوثيليال. والسب اندوثيليال ماكروفيجز اللي موجوده دي مع الانجرد اندوثيليال سيلز بتطلع several mediators، والseveral mediators دي بتعمل further recruitment لمور وايت بلاد سيلز، وكمان بتعمل recruitment للسموث ماسل سيلز اللي موجوده في التيونيكا ميديا. تبتدي ال LDL تتحرك من البلاد ستريم تو ذا سب اندوثيليوم، هناك بيبقى قدامها سكه من ايه؟ يعني يحصل لها اوكسيديشن تتحول للاوكسيدايزد LDL، والاوكسيدايزد LDL تبقى تيكن باي الماكروفيج تحول للليمفوم سيلز، في نفس الوقت الاوكسيدايزد LDL تزود الاندوثيليال انجري وتزود السيلولار ريكروتمنت، او انها ترجع مره ثانيه للبلاد ستريم. بعد كده بيحصل فايبر فاتي اثيروما فورميشن، والاثيروما دي ساعتها بتبقى متكونه من سموث ماسل سيلز وكولاجين فايبرز واكسترا سيلولار ماتريكس ديبوزيشن، وكمان اكسترا سيلولار ليبيد ديبوزيشن. الستيب بعد كده هي الستيب اوف الانجيوجينيسيس اند ليجن جروث، اللي بيحصل فيها انه الديبر لايرز اوف الانتيما بتبقى بولي نارش، نتيجه لكده يبتدي يحصل نيكروزس، ونتيجه النيكروزس اللي بيزيد بالايفكت بتاع الاوكسيدايزد LDL والانزيمز يبتدي يحصل فورميشن لنيو بلاد فيسلز من الفازوفازولار. النيو بلاد فيسلز ديت بتبقى ويك، وعشان كده بيحصل انترابليك هيموريج، وبيحصل ديبوزيشن للريد بلاد سيلز والبليتلتس، وكمان بيحصل فيرذر اكتيفيشن للوايت بلاد سيلز وانكريز ان ذا فوم سيل فورميشن، ده غير الهيموريج نفسه هيزود في الليجن جراف. الستيب الاخيره هي الستيب اوف كومبليكيشنز، ودي بتنكلود لوبين ستينوزس، سبونتينيوس بليك فيشن اند رابشن، والاكيوت ثرومبوتيك اوكلوجن. يبقى في الاخر نقدر نقول ان من سنه 1829 حصل different discoveries، وكل discovery بتبين لنا a piece of the whole puzzle، ومع التكنولوجيكال ادفانسمنتس more pieces عماله تظهر لنا. في different theories فسرت الباثوجينيسيس اوف اثيروسكليروسس بديفرنت ميكانيزمز، بس اللي عملناه اننا عملنا فوكس على الموديفايد ثيوري، لانها تعتبر اكتر ثيوري استفادت من الديفرنت ريسيرش والديفرنت ريزلتس اللي حصلت قبل كده. في الاخر نقدر نقول ان حتى يومنا هذا احنا we are still not even close ان احنا نعرف الهول بروسيس بتحصل ازاي، و much more research is still needed in this area. كده يبقى احنا خلصنا الدسكشن. Thanks for listening.